الصرف ديال 100 درهم. شاهدوا معنا يا خوتي. السلام عليكم. شي رايبي الله يخليك. جميلة رايبي جميلة ناجحة. يلا انا خويا غير واحد بركة علينا. اخويا شحال راه 100 درهم هادشي. لا راه غير الراجل دوخك، الراجل اللي كان حاطك واقيلا 400 اللي خرج بولده. لا 20 درهم. شحال عندك من 100 درهم في لاكيس؟ انا راه ديالي في ال zéro داير لا ستيلو احمر بهذا. انا راه عارف هادشي تيطرا، عارف الناس تدوخ الله يحسن العوان من الصباح والناس انت ما كتنعش، فهمتيني اخويا؟ وانا عارف السواسه تيدوخوا، غتبقى في ال zéro. ها هما كاينه باش تعرف. ها هما خلي هذه ديال 400، هذه عطيتك 400. ها اسمح لي راه ما ديتش. انت اللي سمح لي اخويا، انا client ديالك، راه كنا كنجيو عندك بالليل باش كنا كنطلعوا في الصيف، دوزنا معاك شهر 7 وشهر 8 ياك. هي هادي صافي 100 درهم ياك. زدني 1000 فرانك. سمح لنا الشيء. لا ماشي مشكل، راه ما نديرش رزقك. اليوم الدنيا وغدا الاخيرة اخويا، اليوم الدنيا وغدا الاخيرة. احنا ديما السماوي. عرقت رايبي اخوتي، عرقت رايبي اخوتي، وانا دبرت عاوتاني على 19%. ها هي 19% على 19% ديال ال épicerie الاخر شحال دارت؟ 4000 قل 80 ريال. هذا هو السماوي. وكون كانت عندي 4000 غنعلم حتى 4000 وكذا. تابعوا معنا épicerie اخر، وديما مدبر على راسي خوكم السي. يا اختي يا اختي الله يجزاك. السلام عليكم خوتي خواتاتي والديا، تنشكركم. شوفوا معنا في ال prank عاوتاني، حنا كنتواجدوا في سبيطار محمد الخامس. هو واحد مول كيوسك بايع شاري مزيان، حنا كنقنيو اللي بايع وشاري مزيان. هيا علمتها راه خويا حميد، نعلموها زوج زيرويات ديال هما جوج زيرويات بالاحمر. ضرب الفلاش ما فيش، فهمتيني؟ انا نصيفط خويا اسماعيل جيب لي رايبي واحد وتيبقى لنا الصرف بزايد، وانا نجيب 400 ونقول له عطيتك 100 درهم. شاهدوا معنا السماوي، الله يداوي صحاب الحال. وعندنا قوالب السماوي بزاف. دابا نوريكم السماوي اخوتي باش تحضيو راسكم. هي 400 ريال كتجيب لي 16%، 16% على 16% على 16% على 16% شحال دارت؟ هي 5800. خدم انت. هو جاب لي الصريف اخوتي، فهمتيني؟ انا نولي عنده ب 400 ونقول له عطيتك 100 درهم ويعطيني عاوتاني الصرف عاوتاني. السلام عليكم خويا، لاباس بخير هانيه صحيحه؟ شي قرعه سيدي حرازم صغيرة باردة. اجي كاع كاين هذه هذه كبيرة. كاينه شي رايبي جميلة تكون باردة. كيش حمر حمر في الكرا. هانيه بعدا كي دايرة الحركة حدا السبيطار بخير. شرف اخي. خويا عطيك 100 درهم. شنو راه مشيتي تجيب سيدي حرازم ما لقيتيهاش وقلت لك رايبي وحطيتي 100 درهم. لا 20 درهم. شحال عندك في لاكيس اخويا؟ عندك لاكيس هنا ما كاينه لا كاميرا لا والو. الله ينعلو ويخزيها اخويا، حنا راه ما نديوش بنادم اخويا. شوف 100 درهم انا عارف هادشي تيطرا، راه داير جوج زيروات معلومين بالستيلو حمر. ولا خويا شوف. ما تلقاهم عارفين. كاين باش عمني ما نكذبش عليك اخويا، ها انت باش تعرفني ما تنكذبش عليك. عطينا الصريه في الشيء.